بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نشوفوا اليوم ان كور سور لي زاجستمون. لا بريزونطاسيون ان شاء الله غادي تكون ان فرونسي، ولكن الشرح غادي يكون بالدارجه ان شاء الله. باش نطرقوا هذا الكور ديال لي زاجستمون ونفهموه مزيان، خصنا ضروري ما نذكروا بعض المعلومات اللي شفناهم ديجا في لي كوت توليرونسي باش يمكننا نمشيو مزيان ونفهموا مزيان لو كور القادم ان شاء الله. Une cote sera plus facile à réaliser si elle est comprise entre deux valeurs limites, cote maxi et cote mini. واحد لا كوت كتكون سهله في لا رياليزاسيون في التطبيق اذا كانت ما بين دو ليميت. شنو هاد الليميت؟ هو لا كوت maxi et la cote mini. La différence entre les deux limites, c'est-à-dire la cote maxi moins la cote mini, كنا سميناها في الكورس السابق tolérance او لا سميناها l'IT, l'intervalle de tolérance. 3. Plus la précision exigée est grande, plus l'intervalle de tolérance est petit. شحال ما كانت لا بريسيزيون المطلوبه لنا كبيره، شحال ما l'intervalle de tolérance كيكون مضيق. Plus la précision exigée est grande, plus le coût de fabrication est élevé. شحال ما كانت لا بريسيزيون المطلوبه منا كبيره، شحال ما التكلفه باش غنصاوبوا هاد لا توليرونس كتكون غاليه. غادي ناخذ واحد المثال توضيحي. هذا المبيان كاين في لو غيد ديسيناتور كتاب شوفاليي. غادي ناخذ مثلا لا توليرونس ديال 0.04 غتبقى معنا الا بغينا نصوبوها غتبقى معنا ب 1. هذا غير الثمن تقريبي. ولا خدينا 0.01 اللي هي ادق من 0.04 يعني هاد التوليرونس صغر من هاد لا توليرونس، شحال غتبقى معنا؟ غتبقى معنا ب 4. بمعنى ان التكلفه ديال لا توليرونس 0.01 تقامت لنا براتيكمون غلا من لا توليرونس ديال 0.04 ب4 المرات. غادي نكملوا لي رابيل اللي قلنا وغنشوفوا العناصر اللي مرتبطه بالاربر، نحاولوا نذكروهم. غادي ناخذ واحد الاربر اللي عنده افيك اون كوت. هنا غادي نفترضوا ان اربر غادي ناخذ الديامتر ديالو دي افيك ان ديامتر دي من طبيعه الحال خصو يكون توليرونسي، عنده توليرونس ليكار انفيريور افيك ليكار سوبيريور. وهنا غادي ناخذ الديامتر رياليزي في الاربر اللي تصوب في الواقع ديامتر دي، ديامتر رياليزي جوج. غادي ناخذ كذلك الى تذكرتوا معايا لا ليني زيرو، دونك وغادي ناخذ من هنا للفوق سو سون دي زيكار بوزيتيف، ومن لا لين زيرو لتحت لي زيكار نيجاتيف. غادي ناخذ كذلك من هنايا لا لين زيرو، هذا شنو كنا سميناه؟ هو اللي سميناه ديامتر نومينال، ديامتر دي ان ديامتر نومينال. ليكار انفيريور او اي منين غادي يكون؟ غادي يكون من لا لين زيرو لهنا. دونك الا كان نيجاتيف مثلا غادي يكون لتحت، الا كان بوزيتيف خصو يكون الفوق. هنا في هذه الحاله عندي ان ايكار نيجاتيف. غادي ناخذ l'écart supérieur. l'écart supérieur حنا غادي ناخذوه من زيرو للفوق، يعني سي ان ايكار بوزيتيف. دونك غادي يكون من لا لين زيرو لهنايا على حسب القيمه ديالو بطبيعه الحال. الديامتر من هنا لهنا شنو هو هذا؟ راه هو اصغر ديامتر، انا غادي نسميوه اربر ميني. دونك الاربر ميني شحال كيساوي؟ الا تذكرتوا معايا هو الديامتر نومينال وغادي نزيدو عليه ليكار انفيريور بلس ليكار انفيريور. هنا سي لو ديامتر او لا اربر ماكسي، اكبر ديامتر عند الاربر شحال كيساوي؟ هو دائما ديامتر نومينال بلس ليكار سوبيريور. لا ديفيرونس الفرق من هنايا لهنا ما بين ليكار انفيريور و ليكار سوبيريور غادي نسميوه زون دو توليرونس، منطقة لا توليرونس. هنايا شحال غيعطيني الا عقلتو عليها؟ راه هو الانترفال دو توليرونس ديال الاربر لي تي اربر. هاد لي تي اربر كنا الا تذكرتوا مليح حسبناها بجوج ديال الطرق.
يا إما غتكون إيكالا على لابر ماكسي هذا موان هذا، أو l'écart supérieur moins l'écart inférieur. ليتي arbre écart supérieur moins l'écart inférieur. غادي نشوفوا كذلك لي زيليمون اللي مرتبطين باناليزاج éléments de l'alésage. غادي ناخذوا اناليزاج بحال كيما شفنا في الاربر. فوالا لو شيما ديالو. غادي ناخذوا diamètre D avec un écart inférieur et un écart supérieur. هنا غادي ناخذوا هذا لو diamètre هذا راه هو لو diamètre D شنو سميناه diamètre réalisé اللي متصوب diamètre الحقيقي اللي خرجنا في لابيس. هنايا غادي ناخذوا لا لين زيرو. دونك من لا لين زيرو لهنا شنو سميناه سي لو diamètre نومينال. دونك غادي ناخذ diamètre نومينال فوق diamètre نومينال غادي ناخذوه من عند لا لين زيرو. فوق لا لين زيرو سو سون دي زيكار غنعتبروهم بوزيتيف. تحت من لا لين زيرو لي زيكار غنعتبروهم نيجاتيف. لو diamètre او ليكار سوبيريور اللي غادي نحصلوا عليه هنايا من لا لين زيرو الفوق غادي نعتبروه ايكار انفيريور. هنا شنو هو ليكار انفيريور؟ ما كنعنيوش به دائما ايكار نيجاتيف، يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. دونك ليكار انفيريور. لو دوزيام او هنا غادي ناخذ ايكار انفيريور. لو دوزيام ايكار من هنايا لهنا سي ليكار سوبيريور، غيكون من عند لا لين زيرو لهنايا ايكار سوبيريور. دونك غادي ناخذ لا ديفيرونس من هنايا من ليكار انفيريور لعند هنا هذاك هو لو ديامتر او لا ليزاج ميني. ديامتر ميني ديال لا ليزاج. شحال كيساوي ديامتر ميني ديال لا ليزاج؟ هو الديامتر نومينال وغنزيدو عليه ليكار انفيريور. ديامتر نومينال بلس ليكار انفيريور. وغادي ناخدو لا ديفيرونس من هنا لهنا. شو غادي يعطيني؟ سي لا ليزاج ماكسي. شحال كيساوي لا ليزاج ماكسي؟ هو الديامتر نومينال او زائد هاد l'écart supérieur. diamètre nominal plus l'écart supérieur. على فكرة باش نذكر les écarts inférieurs et les écarts supérieurs ماشي دائما بوزيتيف وماشي دائما نيجاتيف. يقدر يكونوا بجوجهم نيجاتيف، يقدر يكونوا بجوجهم بوزيتيف، يقدر يكون واحد نيجاتيف وواحد بوزيتيف، يقدر يكون واحد ايكال زيرو والاخر ديفيرون دو زيرو. وما عمرو ما كيكونوا بجوج ايكال زيرو. هادي هي لامبوسيبيليتي اللي يمكن تكون. الوغ لا ديفيرون هنا من هنا لهنا هادي كنسميناها زون دو توليرونس. المنطقة لا توليرونس اللي هي من هنا لهنا. يعني الفرق ما بين كوا ما بين لا ليزاج ماكسي ولا ليزاج ميني. لي تي غنسميوها اي تي اليزاج. هاد لي تي اليزاج شحال كيساوي؟ سي ايكال يا اما غنحسبوه بديامتر دونك سي اليزاج ماكسي موان اليزاج ميني. اليزاج ماكسي موان اليزاج ميني، او غنحسبوه بلي زيكار لي تي هو ليكار سوبيريور بلس ليكار انفيريور. ايكار سوبيريور في هاد الحالة هادي غادي نحسبوه حيت بوزيتيف غادي نقصوه سي ليكار سوبيريور موان ليكار انفيريور. غادي نديرو واحد الخطوة تمهيدية باش نفهمو لي زاجستومون. غادي ناخدو ان اسومبلاج. شنو هو ان اسومبلاج؟ وغادي نحاولو نفهمو لا نوسيون دو جو اي سيراج. شنو هو ان جو؟ شنو هو ان سيراج؟ غادي ناخدو اناليزاج يعني خاوي من الداخل، وغادي ناخدو ان اربر. دونك هادو المكونات ديال ان اسومبلاج. اسومبلاج افيك جو امتى يكون افيك جو؟ ملي امتى نتكلمو بعدا على اسومبلاج؟ ما يمكنش نتكلمو على اسومبلاج الا كانت بياسه وحده. دونك اسومبلاج دائما كنتكلمو على اسومبلاج الا كانوا دو بياس اسومبلي بيناتهم. دونك لاربر غادي ندخلو وسط من لا ليزاج وغنشوفو هاد لا ديفيرونس ما بين لاربر ولا ليزاج. هنا في هاد الحاله هادي لاربر صغر من لا ليزاج. دونك هاد لا ديفيرونس بيناتهم
هذا اللي كنسميوه جو. لا ديفيرونس بيناتهم كنسميوه جو. ودائما هذا الجو هذا الا كان لاربر صغر من لاليزاج كيكون بوزيتيف. دونك جو diamètre à l'ésage supérieur d'accord عقل عليها à diamètre arbre. دونك يمكن يكون عندي جو ملي يكون عندي لاليزاج كبر من لارب. دابا غادي ناخدو alésage avec un arbre plus grand. Donc assemblage avec serrage. يمكن يكون assemblage avec serrage ملي يكون عندي لارب كبر من لاليزاج او العكس لاليزاج صغر من لاربر. غنأسومبليهم بجوج. شو غادي يعطيني هنايا لا ديفيرونس ما بين لاربر و لاليزاج. بطبيعة الحال لاربر ولا داخل في لا ماتيغ ديال لاليزاج. هاد لا ديفيرونس هادي هي اللي غنسميوها سيراج. دونك يمكن يكون عندي سيراج ملي يكون عندي ديامتر ديال لاليزاج هنا في هاد الحالة هادي صغر من الديامتر ديال لاربر. بروبليم ا ريزودر. هنا عندي واحد المشكل خصو يتحل ونفهموه على قبلو داروا لي زاجوستمون. شنو المشكل الاول؟ هو امبوسيبيليتي دافوار ميم كوت دون اون سيري دو بيس. شنو هي اون سيري دو بيس؟ هو غادي نصوبو واحد العدد كبير ديال نفس البياس. عندي واحد لا بياس غنصوبو منها مثلا 10000 نسخه منها. دوك راه ميمكنش نصوبو هاد 10000 نسخه من هاد لا بياس هادي بنفس لي كوت بنفس العبار. دونك جوج انترشونجابيليتي. شنو كتعني انترشونجابيليتي؟ هو التبادليه. نحققوا التبادليه يعني بمعنى ملي كتخسرنا شي مثلا ناخذ مثال ديال لي رولمون سون دي رولمون. الا بغينا نغيروهم شنو كنديرو؟ كنحيدو رولمون اللي فسدات وكنمشيو نشريو وحده من السوق كنجيو كنركبوها. ما تنفكروش في هاد الديامتر داليزاج هذا لا طوليرونس ديالو ما تنفكروش فيها. كلهم مصوبين بنفس المواصفات محترمين واحد المواصفات دقيقه. هذه المعنى ديال انترشونجابيليتي التبادليه. اولا لي كوبي ليس كيتباعوا بنفس المواصفات. ودابا غادي ندخلوا في لي زاجوستمون مباشره. بما ان عرفنا بزاف ديال لي غابيل على لو كور اللي السابق اللي لي كود توليرونسي، وفهمنا شنو هو ان اربر اليزاج، وفهمنا اسامبلاج بيناتهم، وفهمنا شنو هو ان جو وشنو هو ان سيراج. دابا نشوفوا لي زاجوستمون. Définition التعريف ديال l'ajustement. Un ajustement est constitué par l'assemblage de deux pièces de même dimension nominale. L'ajustement راه هو مكون من جوج ديال لي بيس اللي عندهم نفس الديامتر نومينال. الا قلنا نفس الديامتر نومينال ما قلناش بنفس لي طوليرونس. كيقدروا يكون عندهم لي طوليرونس مختلفين ولكن الديامتر نومينال بحال. cas d'assemblage de deux pièces cylindriques. ناخذهم في الحاله ديال لي دو بيس لاليزاج والاربر cylindrique. غادي ناخذو اون بيس cylindrique اليزاج من الداخل، وغادي ناخذو دو ديامتر ديالو نومينال. ديامتر نومينال غادي ناخذو ما عرفناش شحال تنشوف من بعد نديرو لابليكاسيون نوميريك وغنعطيو بعض الارقام. غادي ناخذو ان اربر حتى هو بنفس الديامتر نومينال. طيب عنده الديامتر نومينال هذا هو هذا الديامتر نومينال بحال وغادي ناسومبليو بيناتهم. دونك المونتاج ديال لابر دون لاليزاج. كيفاش غيتركب هاد لابر دون لاليزاج؟ دونك هذا كيتسمى اربر. شنو كنعنيو باربر؟ كنعني كيتسمى اربر اولا كيتسمى كونتوني اولا كيتسمى مال. نسميوه اربر ولا نسميوه بياس كونتوني اولا بياس مال. جوج بالنسبه لليزاج هو هذا غادي نسميوه كذلك كونتونو هو اللي كيحتوي لاربر اولا غنسميوه فميل. ولكن اللي متداول في لا ميكانيك في لغه لي زاجوستمون ديما كنتعاملوا بكلمه اربر اليزاج هي اللي كتستعمل بزاف. هنا كنهضروا على اللغه ديال لاجوستمون ما كنهضروش بصفه عامه.
نهضروا على اللغات اجوستمون. دابا غادي نشوفوا في الحاله ديال اسامبلاج ديال دو بيس بريزماتيك ماشي سيلندريك. غادي ناخذ اون بيس بريزماتيك يمكن نقولوا اليزاج هو هاد لا فورم هادي، هذا هو اللي غنسميو اليزاج. كتلاحظوا هنا راه ماشي سيلندريك، يعني ماشي بالضروري نقولوا اليزاج بالنسبه لأون فورم سيلندريك. هنا عندي راه اون فورم ماشي سيلندريك. العبار اللي عندي من هنا لهنا هذا هو غادي نسميوه ديمونسيون نومينال. ها هي باينه، ما درناش ديامتر نومينال، قلنا ديمونسيون نومينال. وغادي ناسومبليوها مع اون فورم مال، هادي راه خارجه، هادي ماشي سيلندريك، اربر، غنسميوها اربر. ومن هنا لهنا راه هو لا ديمونسيون نومينال. دونك غادي ناسومبليهم بجوجهم كيعطيوني ان اجوستمون. لاسومبلاج ديالهم بجوج كيفاش كيتركبوا. دونك هذا غادي نسميوه اربر، نقدروا نسميوه كذلك كونتوني، ونقدروا نسميوه مال. ولا ليزاج نقدروا نسميوه كونتونو، ونقدروا نسميوه فمال. ماشي بالضروري يكون سيلندريك، كنعاودها. دونك حنا كنهضروا هنا على لغه لي زاجوستمون، في نطاق لي زاجوستمون حتى هاد لي فورم هادو كنقول لهم اربر. لا كوطاسيون في لي زاجوستمون، لا كوطاسيون راكم درتوها في كور ديال ديسان، داكوغ. حنا غنشوفوا لا كوطاسيون ديال لي زاجوستمون. دونك في لو غيد ديسيناتور، لاجوستمون شنو هو؟ راه هو لاليزاج زائد اربر. اليزاج زائد اربر. شنو هو اليزاج؟ هذا هو لاجوستمون جوج ديال لي بيس اليزاج بلس اربر. لا كوطاسيون ديالهم كيفاش غادي تكون؟ غنكوطيهم بجوج. دوك يعطيني هنا شنو كنكوطيو هنا؟ راه عندي الديسان ديالهم بجوج مرسومين. دونك الديسان هنا يعطيني مثلا ديامتر 50 H8 F7، ديامتر 50 H8 F7. شحال كاين؟ شنو هو هذا كله؟ غادي نفصلوه، غادي نفرقوه على اليزاج فوالا بوحدو، لا بيس اليزاج بوحدها. شنو هنا يعطيني؟ الكوطاسيون ديال شنو هي ديامتر 50 H8، يعني هاد لابارتي الاولى. الاربر غادي نجيبو الاربر هنايا يولي عندي نكوطيو تا هو بوحدو. اشنو يعطيني هنايا؟ ديامتر 50 F7. دونك لاسومبلاج او لاجوستمون ديامتر 50 H8 F7 راه هو لاليزاج ديامتر 50 H8 براك فيه اربر ديامتر 50 F7. لا ديزينياسيون ديال لي توليرونس، كيفاش غنديزينيو لي توليرونس؟ لاليزاج بالنسبه لاليزاج مثلا 56 H8 دائما هاد لا ليتر هادي بالنسبه لاليزاج دائما ماجيسكول. غادي ناخدو الاربر 56 F7. بالنسبه ليزابر دائما هاد لا ليتر هادي كتكون مينيسكول. دونك بالنسبه ليزاليزاج اون ليتر ماجيسكول، بالنسبه للاربر اون ليتر مينيسكول. هذا شنو غنسميوه؟ سي لو ديامتر نومينال اللي عليه تسمات لاكوت وعليه ركبنا عليها لي توليرونس. هنايا هاد لي ليتر هادو غادي نسميوهم لي سامبول دو بوزيسيون دو لانترفال دو توليرونس. كيفاش موضوع لانترفال دو توليرونس؟ وهنا هاد الرقم هذا 8 و 7 هذا سي سامبول دو دوغري دو توليرونس، شحال الدقه ديال لا توليرونس. غادي نشوفو دابا لي بوزيسيون شيماتيزي دي توليرونس، يعني لي بوزيسيون ديال لي توليرونس سو فورم دو شيما. غادي نبداو بلي زاليزاج، لي زيكار ديال لي زاليزاج.
غناخدو l'extrait جبناه من guide dessinateur chevalier. غنبداو بلا ligne 0. Le sens positif des écarts, sens négatif des écarts, la partie des écarts positifs, la partie des écarts négatifs. غناخدو le diamètre ou la dimension nominale. وهنا غنبداو بلا lettre H. H majuscule كما قلنا في الاول قلت لكم بان الماجيسكول لي لتر ماجيسكول خاصين بليزاليزاج. دونك H ماجيسكول فيما تشوفوا H دائما 0 بلس. علاش؟ لان H في من جات هنايا مع لا لين 0 يعني écart inférieur 0 و l'écart supérieur راه بوزيتيف يعني لا كوت غتكون عندي على شكل 0 بلس. هذه لا زون دو توليرونس او لا توليرونس. كيجي وحداها من لاغوش يعني لي ليتر اللي قل من اش يعني من هاد ا بي سي دي حتى لعند اش. لي ليتر اللي تحت من اش جي اف جي اف او اف اي انسو دو سويت حتى لعند ا. شنو هما هادو؟ كلهم فين جاو في لا بارتي ديال لي زيكار بوزيتيف. يعني كيفاش نلقاوهم هادو؟ نلقاوهم كلهم عندهم بلس بلس ايكار انفيريور بوزيتيف و ليكار سوبيريور بوزيتيف. دونك هاد لي كوت هادو اللي غيجيو معاهم ا بي سي دي ديما نلقى لا طوليرونس ديالهم هي زيرو باردون هي بلس بلس مع هذا اش اللي غنلقى فيها زيرو بلس. الا مشينا من هاد الاش لعند زد غنلقاو هنايا جي ولا جي اس غنلقاو دائما عندها اون بارتي بوزيتيف ايكار سوبيريور جا في لا بارتي بوزيتيف و ليكار انفيريور جا في لا بارتي نيجاتيف. يعني غنلقى عنده بلس موان وكيتبعوه لي لاتر اخرين غنلقاو كا ام ان بي ار اي انسو دو سويت حتى لعند زد سي. هادو كلهم فين جاو في لابارتي ديال لي زيكار نيجاتيف. دونك كلهم هادو غنلقاو عندهم ايكار سوبيريور موان نيجاتيف و ليكار انفيريور تا هو عندهم موان نيجاتيف. يعني ليكار سوبيريور غنلقاو موان ليكار انفيريور غنلقاو موان يعني لا كوت غنلقاو على شكل واحد لا كوت اكس موان موان. غندوزو لعند لابر حتى هو لي طوليرونس ديالو او لي زيكار ديالو اكستري من غيد ديسيناتور. غادي ناخد لا لين زيرو sens positif ديال لي زيكار sens négatif des écarts la partie ديال لي زيكار بوزيتيف la partie ديال لي زيكار نيجاتيف. وهنا غادي ناخدو لا ديمونسيون نومينال. وكي شفنا من قبل لي ليتر مينيسكول خاصين بلي زابغ. دونك غادي نبداو بهذا اش مينيسكول زون دو توليرونس اش مينيسكول. يعني من هنايا لهنا ناخدو لي ليتر اللي تحت من اش جي اف جي اف او اف حتى لعند ا. هادو كلهم فين جاو في لابارتي ديال لي زيكار نيجاتيف. يعني بالنسبه للابر نلقاو دائما تحت من اش نلقاو ديما موان موان ايكار سوبيريور نيجاتيف و ليكار انفيريور نيجاتيف. في لاكوتي ديال ادروات يعني من عند اش عندك جي اس نلقاو اون بارتي ديال ليكار انفيريور جا في لابارتي نيجاتيف و ليكار سوبيريور جا في لابارتي بوزيتيف. يعني غنلقاو هاد اللي عندها هاد لا طوليرونس هادي غنلقاو لاكوت على شكل اكس بلس موان يعني بلس كيلكو شوز موان كيلكو شوز. وغادي نمشيو فيغ لا دروات غنلقاو هنايا جوسكا ما حنا غادي نطالعو حنا كنبعدو على لا لين زيرو جوسكا زد سي. الوغ هادو كلهم كنلقاوهم l'écart inférieur négatif pardon positif ou l'écart supérieur حتى هو positif. les types d'ajustement الانواع ديال les ajustements اللي عندنا. alors la position relative des intervalles de tolérance détermine le type d'ajustement. يعني la position اللي شفنا دابا ديال les écarts ديال واش h ولا ديال les écarts ولا ديال l'intervalle فين جا واش جا في لابارتي بوزيتيف لابارتي نيجاتيف هو اللي كيحدد لينا النوع ديال لاجوستمون. هنا عندنا ثلاثه ديال لي تيب داجوستمون. غنلقاو لاجوستمون الاول خصنا نعقلو خصكم تحفظوه اجوستمون افيك جو. الثاني اجوستمون افيك سيراج.
اولا كنقول اجستمون سيغي، والثالث سي ان اجستمون كيتسمى انسيغتان. دونك ثلاثه ما كاينش ربعه. اجستمون افيك جو، اجستمون افيك سيراج اولا اجستمون سيغي، اجستمون انسيغتان. كيفاش نحدو هاد النوع ديال لاجستمون؟ كيفاش نحدو النوع ديال لاجستمون باش نعرف انا بان سي ان اجستمون افيك جو ولا افيك سيراج اولا انسيغتان؟ بريميرمون غادي نشوفو على شكل براتيك. غادي ناخدو ان اربر افيك لانترفال توليرونس ديالو اولا لا زون دو توليرونس. هذا شنو هو؟ سي ليكار سوبيريور اللي غادي يعطيني ابر ماكسي، داكوغ. وهذا شنو هو؟ هذا سي ليكار انفيريور اللي غيعطيني ابر ميني، داكوغ. وخاصو قلنا اجوستمون خاصنا دو بياس مال فيميل اولا ابر اليزاج. خاصنا لاليزاج، هذه هي لا زون دو توليرونس. دونك لاليزاج هنايا لتحت اولا الفوق سي ليكار سوبيريور اللي غادي يحدد ليا لاليزاج ماكسي، وهنايا لتحت سي ليكار انفيريور اللي غادي يحدد ليا لاكوت اولا لاليزاج ميني. ملي كنديرو لاسومبلاج بيناتهم، داكوغ، شنو غادي يعطينا؟ غادي ناخدو لا ديفيرونس ما بين هنا لهنا. شنو هي هادي؟ هذا هو الاربر ماكسي، وهذا شنو هو؟ هذا هو اليزاج ميني، داكوغ. هنا غيعطيني جو اصغر جو ما بين لاليزاج ميني و لابر ماكسي، اوكي. هنا ما بين كوا كوا اونتر اليزاج ماكسي اي ابر ميني، هذا هو لو جو ماكسي. اكبر جو هو هذا واصغر جو هو هذا. دونك اكبر جو جا ما بين ابر اليزاج ماكسي مع لابر ميني، واصغر جو ممكن كيكون ما بين اليزاج ميني مع لابر ماكسي. هنا غيزونمون افيك لي زيكار سول، حيدنا كلشي خلينا على لي زيكار. يعني شنو هو لو جو ماكسي؟ هو ما بين ليكار سوبيريور ديال لاليزاج و ليكار انفيريور ديال لاربر. و لو جو ميني ما بين ليكار انفيريور ديال لاليزاج و ليكار سوبيريور ديال لاربر. دونك ايكار سوبيريور، اوكي، مع ليكار انفيريور، ايكار سوبيريور، ايكار انفيريور. دونك هنا ملي تنقارنو كيف قلت لكم في الاول، لو جو ماكسي ما بين ليكار سوبيريور ديال لاليزاج و ليكار انفيريور ديال لاربر. و لو جو ميني جا ما بين ليكار انفيريور ديال لاليزاج و ليكار سوبيريور ديال لاربر. ريغل دو كالكول دي جو، غنشوفو القواعد باش كنحسبو لي جو. كيفاش غنحسبوهم هاد لي جو؟ هذا ماكسي و جو ميني. الوغ calcul de jeu maxi. Le jeu maxi est égal à l'usage maxi كيف شرحتها قبيله موان ابر ميني، او كيف شفنا قبل جو ماكسي كيساوي ايكار سوبيريور ديال لاليزاج موان ايكار انفيريور ديال لاربر. دوك انا درتها بيكولور باش نفهمو فين هو لاربر فين هو لاليزاج، وفي نفس الوقت كنعرفوها دائما كنعطيو الايكار سوبيريور او اس ماجيسكول بالنسبه للاليزاج، او اي او لا اس مينيسكول بالنسبه للاربر. كالكول دو جو ميني شنو غادي يعطينا؟ كيف شفنا قبيله جو ميني سي اليزاج ميني، يعني اصغر جو اليزاج ميني موان ابر ماكسي. الا بغينا نحسبوه بلي زيكار راه هو الايكار انفيريور ديال لاليزاج ناقص ليكار سوبيريور ديال لاربر. اجوستمون افيك جو، يمكن نقولوا اجوستمون افيك جو. الا كان عندي لو جو ميني لو كالكول ديالو حنا عقلنا على لو جو ميني شنو هو؟ سي لا كوت ماكسي اليزاج موان لا كوت ميني اربر، او لا ايكار سوبيريور اليزاج موان ايكار انفيريور اربر. دونك جو ميني الا كان سوبيريور ا زيرو راني عندي اجوستمون افيك جو، وخاص يكون حتى لو جو ماكسي خاص يكون تا هو كبر من زيرو. دونك الا كان لو جو ميني كبر من زيرو لو جو ماكسي كبر من زيرو، هنا كنقول لاجوستمون ايت افيك جو. غادي نشوفو بار لي زيكار.
عندي هنا écart supérieur écart inférieur ديال l'alésage ديال la zone de tolérance à l'alésage. غنشوفوا معاها la zone de tolérance arbre avec écart supérieur et écart inférieur, zone de tolérance arbre. Donc شحال كيساوي جو maxi راه هو l'écart supérieur à l'alésage moins l'écart inférieur arbre غيعطيني le jeu maxi positif supérieur à 0. ولا كان le jeu mini اللي هو écart inférieur à l'alésage moins l'écart supérieur arbre اللي هو هذا عطاني le jeu mini كبر من 0. إلا كانوا بجوجهم كبر من 0 رانا عندي ajustement avec jeu. يمكن نقولوا ajustement avec serrage. دونك نقولوا ajustement avec serrage إلا كان عندي le jeu mini صغر من 0 هذا اوتوماتيكمون غادي يعطيني سيراج ماكسي، وخاصو يكون حتى لو جو ماكسي حتى هو يكون صغر من 0 باش يعطيني لو سيراج ميني. اذا الا بغينا نقولوا ملي يكون عندي اجستمون افيك سيراج امتى؟ ملي يكون عندي جو ميني صغر من 0 ولو جو ماكسي صغر من 0 بجوجهم. الا كان عندي جو ميني صغر من 0 هذا اوتوماتيكا تعطيني سيراج ماكسي، كان جو ماكسي صغر من 0 غادي يعطيني سيراج ميني. غيزونمون كيفاش غادي نشوفوه بار لي زيكار. دونك عندي هنا لا زون دو توليرونس ا ليزاج، écart supérieur à l'alésage, écart inférieur à l'alésage, zone de tolérance ديال l'arbre avec écart supérieur arbre, écart inférieur arbre. هنا écart inférieur à l'alésage moins écart supérieur arbre شنو غيعطيني هنا؟ غيعطيني هو لو جو mini. Écart inférieur à l'alésage moins écart supérieur arbre غادي يعطيني جو ميني. دونك لو جو ميني انفيرور ا 0. علاش؟ حيت لاربر كبر من لاليزاج، هنا غيعطيني سيراج ماكسي. يمكن يكون عندي جو ماكسي ملي يكون عندي ايكار سوبيريور ا ليزاج موان ايكار انفيريور اربر، هذا صغر من هذا اوتوماتيكمون غادي يعطيني هنايا نيجاتيف جو ماكسي انفيريور ا 0. دونك إلا كان لو جو ماكسي انفيريور ا 0 اوتوماتيكمون يكون عندي سيراج ميني. Ajustement incertain. يمكن نقولوا ajustement incertain. Alors l'ajustement il est incertain ملي يكون عندي جو ماكسي supérieur à 0 هنا غادي يعطيني جو، و لو جو ميني inférieur à 0 هنا غيعطيني سيراج. يعني incertain مرة جو ماكسي يكون بوزيتيف وجو ميني غيكون نيجاتيف، يعني راه مرة عندي جو مرة عندي سيراج، ما كنقدرش نعرف امتى يكون عندي جو امتى يكون عندي سيراج. هذا هو المعنى ديال انسيغتان، ما متأكدينش شنو غيكون عندنا. Raisonnement, zone de tolérance à l'alésage avec écart supérieur et écart inférieur, zone de tolérance arbre avec écart supérieur et écart inférieur. غنلاحظوا هنا بان كيتداخلوا بيناتهم. Donc écart supérieur à l'alésage moins écart inférieur arbre شنو يعطيني؟ هو لو جو ماكسي. دونك هنا لو جو ماكسي كبر من 0، وهنا لو جو اللي عندي هنايا écart inférieur à l'alésage moins écart supérieur arbre غتعطيني لو جو ميني. لو جو ميني راه صغر من 0. داكوغ هنا عطاني سيراج. نشوفو دابا واحد الريزومي. غادي ناخدو l'intervalle de tolérance ديال l'alésage écart supérieur écart inférieur و لي تي alésage. غادي ناخدو معاه écart supérieur arbre écart inférieur arbre و لي تي ديال l'arbre. دونك هنايا لي تي ديال l'alésage كبر من لي تي ديال l'arbre، فايت فوق من لي تي ديال l'arbre، يعني alésage كبر من l'arbre. alésage supérieur à arbre. هنا كنقولو ajustement avec jeu. هنا غادي ناخدو لي تي alésage écart supérieur avec son écart inférieur، وهنا يعطيني اي تي alésage. هنا غادي ناخدو l'arbre avec écart supérieur écart inférieur و لي تي arbre.
كيفاش داير ليزيتي لاربر فوق من لا ليزاج، يعني لاربر كبر من لا ليزاج. إلا كان لاربر كبر من لا ليزاج دونك هنا شنو نقولو لا ليزاج انفيريور à l'arbre أو l'arbre supérieur à ليزاج، هنا يكون عندي أجوستومون افيك سيراج. كيبقى هي الحالة الثالثة غادي ناخدو أليزاج écart supérieur à l'usage, écart inférieur à l'usage avec l'IT ديالو l'IT à l'usage. غادي ناخدو écart supérieur arbre écart inférieur arbre avec l'IT de l'arbre. شنو كنلاحظو هنايا هذا l'usage فايت l'arbre كبر من l'arbre، هنايا اجمع افيك جو، هنا l'arbre كبر من l'usage، ولكن هنا كنلقاو l'arbre مع l'usage ليزيتي ديالهم متداخلين، كاين تداخل في ليزيتي. داكوغ دونك هنا كنقول ليزيتي سو شوفوش، ليزيتي متداخلين بيناتهم، تداخل في ليزيتي. دونك هذا هو اللي كنسميو اجوستومون انسيغتان. دابا غندوزو لعند لي زيكار. كومون ريشيرشي لي زيكار، كيفاش نقلب على لي زيكار، كيفاش نحول هادوك لي لتر اش 7 مثلا او لا جي 6 او لا بي 6 اكسيتيرا، كيفاش نحولوهم سو فورم دي زيكار شيفري، يعني على شكل ارقام. غادي ناخدو ان اكزومبل نخدمو عليه اجوستمون 36 اش 7 جي 6. هذا هو لاجوستمون ديالنا، وغادي نحاولو نفصلو هاد لاجوستمون سو فورم ديال اليزاج بوحدو و لابر بوحدو. دونك غادي ناخدو اليزاج هو هذا اليزاج 36 اش 7، وغادي ناخدو لاربر غيكون عندي هو 36 جي 6. دونك 36 جي 6 وغادي نستعملو باش نقلبو على نحولو هاد لي طوليرونس اش 7 و جي 6 سو فورم شيفري. غادي نستعملو واحد الطابلو اللي كاين في الكيد ديسيناتور. اش كيقول لي هاد الكيد ديسيناتور؟ كيعطيني واحد الطابلو. غنبداو بعدا بلا ليزاج 36 اش 7، كيعطيني واحد الطابلو اللي هو هذا فيه دي لين وفيه دي كولون. دونك لا لين كتعطيني لي ديمونسيون نومينال و لا كولون كتعطيني لي طوليرونس ايزو لي لتر افيك دي شيفر حداهم. وهنا في القنت ندير ليا اليزاج، كيقول لك راه هاد الطابلو هذا خاص بليزاليزاج. تقدر تلقى شي طابلو اخر ما فيهش هاد اليزاج هنا، ماشي مشكل. انت كتشوف هنا الا لقيتي الحروف ماجيسكول راه هاد الطابلو هذا خاص بليزاليزاج، لقيتي هاد الحروف مينيسكول راه هاد الطابلو هذا خاص بليزاربر. غنبداو بهاد لا لين هادي اللي قلنا هي خاصه بديمونسيون نومينال. هنا كيقول جوسكا 3 انكلو، جوسكا 3 انكلو يعني من اصغر ديمونسيون حتى 3 انكلو. دونك 3 داخله هنايا والزيرو ما داخلش. غندوزو للثاني العمود الثاني كيقول لك دو 3 ا 6 انكلو، يعني 3 هنا ما داخلاش. علاش؟ حيت داخله في هذا العمود الاول و 6 داخله هنايا. غندوزو للعمود الثالث دو 6 ا 10 انكلو، 6 هنايا ما داخلاش و10 داخله هنايا. غندوزو للعمود الثالث دو 10 ا 18 انكلو، 10 هنايا ما داخلاش حيت دخلت في العمود الاول و 18 داخله هنايا. وغادي نمشيو لعند هاد كل خانه في هاد الخانات هادو عندها جوج ديال الاعداد، عندها واحد العدد الفوق واحد العدد لتحت. هاد العدد اللي الفوق راه هو ليكار سوبيريور والعدد اللي لتحت هو ليكار انفيريور. غادي نمشيو نقلبو على 36 ديالنا فين جات في هاد العمود هذا، وغادي نقلبو على الاش 7 فين هي نلقاوها هنا. دونك ها اش 7 ها 36 في هاد العمود. شنو كيعطيني هنايا؟ واحد الخانه كيتلاقاو في واحد الخانه، راه هادو هما لي طوليرونس ديالك، هادو هما لي زيكار سوبيريور و ليكار انفيريور. دونك شحال عطاوني هنا؟ قالوا لي بان ليكار انفيريور راه هو 0 و ليكار سوبيريور هو بلس 25. هنا ما عمرك ما غادي تلقى الفاصله هنايا في الاعداد اللي عندك هنايا، غتلقاهم ديما اعداد صحيحه. غادي نرجعوا لاليزاج ديالنا. دونك لاليزاج 36 اش 7
ليكار ديالو سوبيريور راه هو بلس 25 ولكن رد بالك هنا راه اون ميكرون دوك الاعداد اللي عطاوني في هذاك الطابلو اون ميكرون ليكار انفيريور راه هو 0 ميكرون غادي نخدمو عليهم. الوغ هنا عندي ايكار سوبيريور بلس 25 ميكرون ليكار انفيريور 0 ميكرون خاصني نحول هذا لاون مليمتر وكيقول لي واحد القاعده معروفه ان ميكرون كيساوي 0.001 مليمتر ان ميكرون 0.001 مليمتر. الوغ غادي نشدو هذا 0.05 باردون بلس 25 غنضربوها في 0.001 او غنشد هاد 25 ونقسمها على مباشرة على 1000 غتعطيني ايكار سوبيريور. إلا قسمنا هذا على 1000 غيعطيني بلس 0.025 مليمتر وليكار انفيريور غادي يعطيني 0 مليمتر. وغادي نحول لاكود ديالي كيفاش غتولي 36H7 غتولي 36 بلس 0.025 0. دونك هذا هو لا طوليرونس اللي غتولي عندنا. حنا حولنا لهاد لا ليتر هادي H7 حولناها لدي زيكار شيفري ولات عندي 0 بلس 0.025. غادي ندوزو لعند الاربر 36G6 نفس العملية. غادي نستعملو الطابلو اللي كاين في الكيد ديسيناتور ولكن غادي نستعملو دابا الطابلو ديال خاص بليزاربر. الطابلو اللي خاص بليزاربر هو هذا. شفنا هنا لا لين بحال لي ديمونسيون نومينال بحالهم بحال الطابلو اللي فات. هنايا كاتب لي اربر فهادشي كان مكتوب عندي اليزاج وهنا الحروف ولاو مينيسكول مبقاوش ماجيسكول. يعني كيف قلت لكم قبيله واخا ميكونش عندي هنا مكتوب اربر الا شفت غير هنا الحروف مينيسكول كيعني اليزاج اربر. هنايا نعاود نذكر 0 اكسكلو خارج 3 انكلو اللي تابعو دو 3 ا 6 انكلو 6 داخله هنا 3 ما داخلاش اللي تابعو 6 ا 10 انكلو 10 داخله هنا 6 ما داخلاش 10 مخارجه من هنا 18 داخله. ولي زيكار هنايا هاد اللي الفوق كل خانه راه فيها دو زيكار اللي الفوق راه هو ايكار سوبيريور واللي لتحت هو ليكار انفيريور. غنمشي نقلب على 36 ديالي فين جات ما بين 30 و 50. دونك هنايا هذا هو العمود ديالي فين غيكون عندي الطوليرونس ديالي اللي غناخد. غادي نقلب على جي 6 جي 6 ها هي جات هنا. دونك ها جي 6 فين تلاقاو هنا اشنو عطاني؟ عطاني موان 9 موان 25 يعني لا طوليرونس اللي غتولي عندي تولي موان. وقلنا هادو راه ما لقاوش الفاصله علاش؟ حيت اون ميكرون. غنمشيو نحولو لاربر 36 جي 6 ليكار سوبيريور ديالو راه هي موان 9 ميكرون وليكار انفيريور ديالو راه هي موان 25 ميكرون. غنمشيو نحولوهم. هذا هو ليكار انفيريور سوبيريور باردون وهذا هو ليكار انفيريور. وشنو قلنا؟ ان ميكرون راه هو 0.001 مليمتر. اذا غنشدو هادي نقسمو على 1000 ونشدو هادي نقسمو على 1000 شنو غادي يولي عندي هنايا؟ غتولي عندي ايكار سوبيريور على قسمتها ديال 1000 هي موان 0.009 مليمتر وهذا تا هو نقسمو على 1000 غتولي عندي موان 0.025 مليمتر. لاكود ديالي غادي تحول 36 جي 6 يعني غادي نحولو هاد جي 6 سو فورم شيفري غتولي عندي 36 موان 0.009 هو ليكار سوبيريور موان 0.025 هو ليكار انفيريور. دابا غنشوفو لي برينسيبو زاجوستمون. يعني هنايا عندي في الكيد ديسيناتور اقتراحات يعني بلا ما نبقى ندير ليتود كنمشي كنختار منهم ملي يكون عندي ان اسومبلاج ما بين ان ارغ و اناليزاج. عندي هاد الطابلو هذا اللي كنلقاوه دائما في كيد ديسيناتور.
غنمشي له مباشرة وكيعطيني هنا لي برانسيبو زاجوستمون. عندي هنا كيقولك من الأفضل لاليزاج يكون سو فورم طوليرونس ديالو سو فورم H6 ولا H7 ولا H8 ولا H9 ولا H11، وهادو غادي نزوجوهم مع دي زاربر من هاد الكاليتي هادو. هنا عندي بيس موبيل لون بارابور ا لوطر، لي بيس كيتحركو بيناتهم، وهنا عندي بيس immobile l'une par rapport à l'autre. لي بيس موبيل كيعنيو لي بيس كيتحركو بيناتهم، وهنا لي بيس ما تيتحركوش بيناتهم. الا كانوا لي بيس كيتحركو بيناتهم كتعني راه كاين ان جو ما بين لابر وما بين لاليزاج. الا كانوا لي بيس immobile ما تيتحركوش كيعني بان ما كاينش ان جو ما بين لابر ولاليزاج. حنا شفنا من قبل هذا غيكون 100% غيكون عندي زاجيستمون avec jeu، وهادو غيكونوا عندي دي زاجوستمون سيغي. هنا غادي ناخدو 3 الحالات عندنا لي بيس دون لو فونكسيونمون نيسيسيت ان غران جو. لي بيس اللي خلال الفونكسيونمون ديالهم العمل ديالهم هما خدامين، الميكانيزم خدام كيتطلب ان غران جو. امتى يتطلب ان غران جو؟ في الحاله الا كانت عندي ديلاتاسيون، في الحاله الا كان عندي موفي زالينيومون، او الا كانت عندي اون بورتي تري لونغ. شنو غادي ناخدو؟ كيقولك غادي تاخد H9 مع C9 اولا H11 مع C11، اولا غادي تاخد H9 مع D9 اولا H11 مع D11. وهنا في الكيد ديسيناتور ندير ليا هاد الخانات هادو في واحد اللون، كيقولك من الافضل تختار من هنا، من الاحسن تختار من هنا. إذا شنو غنختارو هنا؟ إلا خدينا هاد الحالات هادي، هاد الحالة هادي غادي نختارو H11 مع D11. إذا كان عندنا الحالة عادية كا أوردينير دي بيس تورنون يعني كدور أو غليسون دون زون باغ أو بالي، الحالة العادية اللي لاربر كيدور وسط من لاليزاج أولا لاليزاج كيدور فوق من لاربر اولا كيجليسي واحد وسط من الاخر. هنا ضروري كينصحونا هنا اش كيقولك بون غريساج اسيوري، خاص يكون عندك ان غريساج حيت كاينه حركه بيناتهم. اشنو غادي نختارو؟ قالك نختار ما بين هاد الخانات اللي هما تانتي، غادي ناخدو H8 مع E8 اولا غادي نختارو H9 مع E9، وكيقترحوا لنا كذلك H8 مع F7. ثالثا على حسب الميكانيزم اللي عندك، مثلا عندك بيس افيك غيداج بريسي بوغ مومون دو فير امبليتود، هنا عندي اون بريسيزيون في الغيداج، يعني هذا راه بلي بريسي على هنايا. كيقترحوا عندنا اولا الكيد ديسيناتور كيقترح عليك جوج ديال الحالات اللي يقولك تختار من الاحسن تختار هذه H7 مع G6. غندوزو هنايا لي بيس immobile l'une par rapport à l'autre، ما كاينش حركه بيناتهم، بمعنى كاين انسيراج. كيقولك هنايا ديمونتاج اي رومونتاج بوسيبل سون ديتيريوراسيون دي بيس، كيقولك المونتاج والديمونتاج ممكن بلا ما نخسرو لي بيس، بلا ما نهرسو لي بيس. لاسومبلاج ne peut pas transmettre d'effort، لاسومبلاج ميمكنش ينقل ليا القوه، مثلا ميمكنش يكون عليها واحد الضغط. هنا عندي جوج الحالات ميز اون بلاس بوسيبل على مان، يمكن لي بيس نركبوهم مع بيدينا، ويمكن لي بيس نركبوهم بالمايي. المايي هي اللي كتكون اون كاواتشوك ولا من الخشب. الا كنتي باغي تركب لي بيس عير بيديك غادي تختار H6 مع H5 اولا H7 مع H6 اولا H8 مع H7 اولا H9 مع H8. والاختيار الثاني يقولك H6 مع GS5. الا كنتي غتركب بالمايي غيقولك من الاحسن اختار H6 كيقترح لنا مع K5، اولا غتختار H7 مع M6. الا كنا غادي نركبوا لي بيس كيقولك هنا مونتاج امبوسيبل ديمونتاج امبوسيبل سون ديتيريوراسيون دي بيس، ما يمكنلكش تفصل لي بيس بلا ما تهرس شي وحده فيهم.
بلا ما تدمر شي وحده فيهم. الوغ لاسومبلاج بو ترونسميتر دي زيفور. هنا لاسومبلاج ممكن ينقل لي القوى، ممكن يقل الضغط. ميز اون بلاس على بريس، هنا غنركبو بلا بريس، يعني القوه ديال التركاب هنا ديال لاسومبلاج ديال المونتاج راه قويه على هادو. هنا بالليد، هنا بالمايي، وكاينه غادي نستعملو لا بريس يعني ليدروليك. وهنا كيقولك ميز اون بلاس على بريس ou par dilatation, par freitage, vérifier que les contraintes imposées ne dépassent pas le métal, d'accord, par la limite élastique. Mais il faut la limite élastique du métal اللي انت خدام فيه. يعني غادي نستعملو يا اما لا بريس، ولكن القوه كتكون اكثر من هذه، اولا الفريطاج، لاسومبلاج بار فريطاج. الوغ كيقول لك هنايا الاختيار شنو غادي نختارو. عندي ثلاثة، H8 مع S7 أولا H8 مع U7 أولا H8 مع X7. هادو كلهم كيعطيوك سيراج فور. داكوغ. هنا اللي كنت غندير غير بلا بريس غادي نختارو H7 مع P6. هذا هو اللي كنصحو بيه همايا، H7 مع P6.